مرحبا لا فامي لي بيشور، مرحبا بكم في القناة لا بيسكا. إذن اليوم غادي نتحدثوا إن شاء الله على ليكو سوندور ديبر برو بلس. إلا كنتي باغي تعرف معلومات على هاد الديبر، مناش كيتكون، الخصائص ديالو وكيفاش كيشتغل، فراك في الفيديو المناسب. بقى معنا إلى آخر الفيديو وغادي تعرف الكثير على هذا الجهاز، جهاز الديبر. إذن هذه هي العلبة اللي كيجي فيها لو ديبر. عندنا هنايا كيخدم ويفي، كيتكونيكتا مع لو تليفون باغ ويفي، 100 متر ديال البعد، يعني تقدر تلونسيه 100 مترو، وكيصوندي على عمق 80 متر. هذه لا فيتيس دو سونداج. والميزه الميزه الخاصه ديال ديبر برو بلس هو انه كيكون فيه جي بي اس انتيغري. يعني هذه هي الخاصيه اللي كيمتاز بها ديبر برو بلس. اذن الجميع غادي نحلو العلبة وغادي نشوفو اشنو كيجي ديبر. كيجي بهاد الشكل هذا. هذا هو الديبر. فوالا. وشنو كيجي ابخي مع لو ديبر؟ فوالا، دو crochet, un et محفظة صغيرة نقدرو فيه نديرو فيه الديبر ديالنا. Voilà, comme ça, on met dedans, on ferme et hop, c'est parti. Après, voilà les notices et un câble de recharge micro USB. Voilà, c'est tout. غادي نتحدثوا على ديبر برو بلس. قلنا ان هاد الديبر هذا كيوزن 100 غرام، الديامتر ديالو 65 مليمتر. اذن هاد الجوج ديال سي با كومون سابيل، هما اللي كيبعثوا هادو هما اللي كيبعثوا الترددات. واحد كيبعث الترددات والزاوج كيستقبل هاد الترددات هادو وكيصيفطهم لابليكاسيون اللي غنتحدثوا فيها في اخر الفيديو. اذن وهاد الديبر هذا كيمتاز بجوج ديال الانواع ديال لي فريكونس. كاين 90 كيلو هرتز وكاين 290 كيلو هرتز كما كتشوفوا في الصوره. 90 كيلو هرتز يعني ان الديبر كيرسل الترددات بزاويه 55 درجه، في حين ترددات 290 كيلو هرتز فهو كيرسل ترددات بزاويه ديال 15 درجه، بالتالي كيعطي لي ديتاي افضل. كاين 3 ديال لي كروشي. هذا الفوقاني الا كنتي كتصيد من باطو اولا كاياك، هذا الا كنتي كتصيد من شي بلاصه فوق سطح البحر، وهذه الا كنتي كتلونسي من الشاطئ يعني مع مستوى البحر. لو برانسيب
علاش دايرين 3 ديال لي كروشي. ضروري هاد الجوج يكونوا كيقيسوا الماء، يعني ضروري خصهم يكونوا en contact avec de l'eau. On va ouvrir le dipper. Voilà, c'est en plastique. Ça c'est l'antenne GPS. عندنا هنايا voilà micro USB pour recharger. Alors بالنسبة le rechargement complète de dipper جوج ديال الساعات. l'autonomie تقريبا ما بين 4 ديال السوايع حتى 5 ديال السوايع. و سي براتيك افيك هاد الكابل هذا نقدروا نشارجيوه. فوالا نقدروا نشارجيوه بإن باتري اكسترن. فوالا سي بيان براتيك. Une fois chargé, donc on visse, mais il faut faire attention. Je vais vous montrer, il faut jouer avec ça. Il faut que, regardez là, خص هاد جوج ديال لي فلاش يجيو متقابلين مع هاد جوج ديال لي فلاش. On va faire jouer jusqu'à qu'on arrive. Voilà, maintenant on peut lancer, pas de souci. بالنسبة إلى كنتي كتصيد من الباطو أو الكاياك، فمن الأفضل والأحسن يكون عندك واحد لو بغاد فيكساسيون بحال هذا. بالنسبة للابليكاسيون ديبر نقدروا نتيليشارجيوها من بلاي ستور أو لا اب ستور. سي اون ابليكاسيون غراتويت. نمشيو بلاي ستور وغادي نكتبو ديبر سمارت سونار بيان ديبر ريشيرش. هذه هي الابليكاسيون انستالي. اذا من بعد ما تيليشارجينا الابليكاسيون غادي نحلوها. فوالا اول حاجه هنايا خصنا نكريو كونت في الابليكاسيون. دونك سي تري فاسيل. ريجستر فول نيم الاسم ديالك، اسم الايميل يكون شي ايميل ديال شي جيميل، باسورد لو مود دو باس، ابري تكونفيرمي المود دو باس، ريجستر. Voilà, moi j'ai déjà un compte Dipper. Je passe. Autoriser l'application Dipper à accéder à la position de cet appareil. On va autoriser l'accès à la position. Donc voilà, l'application, c'est très simple, سهلة. Malheureusement ما كاينش بالعربية. C'est en français. Alors paramètres. أول حاجة غنشوفو لي بارامتر اللي نقدرو نبدلوهم في الابليكاسيون. هنا كيعطينا المعلومات ديال فيرسيون. اوفغي لابليكاسيون فيش ديبر، هادي اون اوتر ابليكاسيون ما نهضروش عليها في هاد الفيديو. لونيتي هنايا مجموعة 4 ديال الاشكال ديال الوحدات. حنا غنعتمدو على الاولى متريك، المتر، ودرجة الحرارة بسيلسيوس. الحاجة الثانية لا لومينوزيتي، تقدر تبدل في لا لومينوزيتي باردون. ابخي كارت اونلاين، هنايا فين خصني ضروري نحل الكونت ديالي. اذا غنحل الكونت ديالي وغنرجع نكمل. فوالا من بعد ما حليت الكونت كارت، دونك هاد لوبسيون كارت كيمكن لك انك تيشارجي لي كارت اللي بغيتي. بحال مثلا ناخذ مثال ديال لافريك، افريك اورينتال، نقدر تيليشارجي الخريطه ديال البلاصه اللي بغيتي. فوالا ابري اكونت، معلومات ديال الكونت ديالك.
paramètres de synchronisation, utiliser le Wi-Fi, les données cellulaires, ou là, utiliser uniquement Wi-Fi. On utilise seulement le Wi-Fi. Lancer la simulation. Donc, on va lancer une simulation. يعني كيفاش او لا شنو هما المعلومات اللي غيجيب لنا الديبر نهار كيكون في الماء. اذا كنشوفوا هنايا المسح ديال القاع. اذا نبداو من اليمين. هنايا لو بروفون، يعني القاع من سطح الماء الى القاع. مثلا هنايا 2 متر، هو كينقص متر فاصلة 2. اكوتي كاين درجة الحرارة، وهنايا كاين الشكل ديال المسح اللي كيدير الديبر. اللي بالاخضر غالبا كيبدل اللي بالاخضر غالبا كيبين لا فيجيتاسيون، النباتات اللي كاينين في القاع. لا كولور مارون اورانج عطينا فكرة على الطبيعة ديال سطح القاع. ابري كاين اغوش غنحلو هنايا هاد لا فينيتر فيهم لي بارامتر اللي تقدر تبدلهم. كاين دو باز، غنديرو لو باز وغنشوفو ان الشكل غيتبدل، ما غيبقاوش دوك لي ديتاي اللي كان كيصيفط في الاول، ولا نقدروا نديرو ديتايي كما كان في الاول. هنايا ايكون بواسون انا شخصيا من الاحسن نديكوشيها، لان الديبر اي حاجه كيديتيكتيها في الماء غالبا كيعتبرها سمك. من الاحسن نديكوشيو ايكون بواسون. خصك نتا تكون تعرف اولا تقرا المعلومات اللي كيصيفط الديبر. غالبا الحوتة اولا السمك كتكون على شكل قوس اصفر. ان فوا نشوفو قوس اصفر غالبا كيدل على انه سمك. ولتحت كاين لا سونسيبيليتي. الوغ ان فوا كنزيدو في لا سونسيبيليتي، والا ان الديبر لا موندغ دي شوز، يعني اي حاجه بسيطه كي ديتيكتيها. يعني من الاحسن نخليو لا سونسيبيليتي ما بين 65 و 70%. اذا هنايا كنشوفو ان باساج دو بواسون كوم فوز افي فيو، اقواس صفراء. فوالا. اذا هادو هما المعلومات اللي يقدر هاد ليكوسوندور يصيفط لينا ملي كنديرو عمليه ديال المسح. بحال مثلا هاد المجموعه الصفراء غالبا غيكون سمك. نرجعو لي بارامتر. كنا وصلنا هنايا لونسي ou bien arrêter la simulation. Voilà, on arrête la simulation. Donc je reviens. Alors pour le sonar، إذن هنايا إلا كانوا عندك 2 ديال لي ديبر تقدر تحكم بهم، تقدر تحكم فيهم بنفس لابليكاسيون، بواحد لابليكاسيون. مود دو سوندور كاين 4 ديال لي مود ستاندار، مود بيش سور غلاس، مود باتو، مود جي بي اس تيرستر. الو مود بيش سور غلاس من خلال الاسم يعني كتبين انك الا كنتي كتبغي تصوندي شي بلاصه ديال الثلج مثلجه. مود باتو الا كنتي فوق الباطو الديبر ديالك اكوتي وفيكسيتيه بلو بغا فيكساسيون اللي كنت هضرت عليه. مود جي بي اس تيرستر يعني الا كنتي في الشاطئ وكتلونسي الديبر ديالك، هنايا لابليكاسيون كياخد جي بي اس ديال التليفون. فوالا. ابري كاين فريكونس، لي دو فريكونس اللي كنت هضرت عليهم في الاول، 90 كيلو هرتز و 290 كيلو هرتز. ابري كاين مود كولور ايكران، تختار اللي بغيت، كلاسيك، كلير و فونسي. فار فيرتيكال، لو فار فيرتيكال هو داك الضوء اللي كيدير لو ديبر سورتو اون مود نوي. هنايا كنشوفو مود نوي. Le mode pêche de nuit active une lumière clignotante visible uniquement à travers une housse transparente. هنايا إلا كنا كنصيدو بالليل وعندنا ديك لاوز ترانسبارونت نديرو اون، سينو نديرو اوف. ابري كاين الارم دو بروفوندور. إلا بغينا أن لابليكاسيون
تعلمنا بلا بروفوندور، سواء la profondeur minimum ou bien la profondeur maximum. حنايا اللي ريجليوها نقدروا نريجليوها في لابليكاسيون. مثلا غنقول انا الديبر يعلمني الا كان بروفوندور اقل من 2 متر او لا متر من الاحسن. الارم دو بروفوندور ماكسيموم الا كان يعني ديبر وصل لواحد بروفون معين، هنايا نقدر نديرو، ولا من الاحسن ما غنأكتيفيوش هاد لوبسيون هادي. après alarme poisson, donc soit on active soit on n'active pas, donc c'est mieux de la pas activer. Voilà, et profondeur de poisson هنايا affiché depuis la surface، يعني بشحال باش كيبعد داك الحوت من لا سورفاس، اولا نديرو شحال باش كيبعد من القاع. تقدروا تلقاو هنايا لي نوتيس، يعني الا بغيتي تقراها معلومات اخرى على الديبر، كيفاش نقدروا نخدموه اكسيتيرا. للاسف كما قلت لكم اللغه العربيه ما كايناش في الابليكاسيون، نختاروا الفرنسيه مثلا، وهنايا غيعطينا كاع المعلومات اللي كنا تحدثنا عليهم على هاد ليكوسوندور ديبر برو بلس. Voilà, c'est tout. Après paramètres, il y a l'historique des données. Donc l'historique des données هو أن كل العمليات المسح اللي درتي أنا كيبقاو مسجلين عندك في الديبر، وتقدر تشوفهم في لو سيت ديال الديبر بالايميل اللي كرييتي به الكونت فيه. تقدر تمشي تلقى تما جميع عمليات المسح اللي كنت درتي، وتكون عندك فكرة مسبقة على المكان اللي غتمشي تصيد فيه. هنايا عندنا لا كارت جي بي اس. فوالا، دونك لا كارت جي بي اس هنايا فين كاين هاد الشخص هو المكان اللي كنتواجد فيه، وهنايا زائد كنشوفوا ان زائد مثلا الا بغيت نسجل مكان معين عجبني مثلا فيه الحوت مزيان، نقدر ندير زائد وغندير له اسم معين تبقى تعقل عليه، مثلا سبوت باغ اكزومبل 1، دير انغوجيستري. دونك ها هو انغوجيستري، ابري تقدر تمشي لعندو مباشرة. لي نوت تقدر تسجل لي نوت، اي حاجة مثلا شي خرجة، شي سوفينير، شي حوتة كبيرة تقدر تسجلها مثلا هنايا. دير زائد، تاخد ليها تصويرة، تكتب كومنتير، تسجلها، ومن بعد تشاركها مع الأصدقاء ديالك. لا ميتيو سي كاين في الابليكاسيون، كيعطيك معلومات على حالة ديال الطقس، درجة الحرارة العليا والدنيا، درجة الحرارة لا هوت لا باس، لو فون كيعطيك في السرعة ديال الرياح، لوميديتي، ابخي لوفي دو سوليي، كوشي دو سوليي، وكيعطيك معلومات على لا لون. هذا اباغاي فوتو يعني كيتيح لك هاد لابليكاسيون انك تاخد صورة مباشرة، يعني بلا ما تمشي لاباغاي فوتو ديال التليفون، مباشرة كتاخد الصورة من لابليكاسيون. وعندنا كالندريي، دونك فوالا كالندريي كيعطينا هاد النقط البرتقالية، كيعطيك فكرة على النشاط ديال السمك في ذلك اليوم. وعندنا هنا لي بارامتر اللي كنت هضرت عليهم قبل. هنايا ديبر اي با كونيكتي، دونك كيما قلت لكم في الاول ان الديبر كيتكونيكتا مع لابليكاسيون اون فوا كيكون في الماء. الا خرجناه من الماء الديبر ما كيبقاش
كونيكتي لابليكاسيون. إذا ما بقى لينا دابا إلا أننا نسيو في هاد لابليكاسيون في أرض الواقع. ولهذا إلا كنت مازال ما ابونيش معنا في القناة، ابوني واكتيفي لا كلوش. اون فوا غندير الفيديو غتكون اول واحد غيشوف لا فيديو.